بص، هو شخير ده يعني صوت بينتج منك اثناء النوم. تمام. واخد بال حضرتك؟ الصوت ده معناه ان في مشكله في او ضيق او انسداد في المجرى الهوائي. المجرى الهوائي بتاعنا الهواء بيدخل عن طريق الانف، بيكمل معانا في البلعوم الانفي، وبعدين البلعوم الفمي، وبعدين الحنجره، القصبه الهوائيه، ثم الرئتين. اي حاجه بتاثر او على مرور الهواء خلال الباسوي او الطريق اللي انا قلت لحضرتك عليه ده بينتج عنه صوت شخير. شخير يعني بالبلدي كده زي معافره، انا عايز اخد النفس، الهواء مش بيدخل كويس، خناقه. في خناقه في خناقه، الخناقه دي بينتج عنها صوت. اي خناقه لازم يبقى فيها صوت. طبعا بتتفاوت بقى، في ناس صوت، يعني في ناس الشخير عندها بيبقى هادي شويه بالظبط. في ما ناس هو بيبقى كل مزعج لما جدا. معدل الانسداد او معدل الضيق كان اكتر كل ما الصوت بقى اعلى. يعني لو عندي ضيق شديد يبقى الصوت بتاع الشخير عالي. كل ما الضيق كان اقل كل ما الشخير كان اقل. في حد ممكن بيشخر في مجرد ما يحط راسه كده ويروح في النوم يبتدي الصوت. مظبوط. وفي حد بيبقى متاخر شويه، وزي ما حضرتك قلت الصوت ودرجاته بتاع. في حد يبقى هو مش مدرك انها مشكله فيقول لي اصلي ما حسيتش بنفسي، اصل كنت نايم والمخده مش مظبوطه. هو الشخير كلام جميل قوي. هو احنا الشخير عندنا لازم نقسمه لحاجتين، شخير مؤقت وشخير دائم. مؤقت ودايم بالظبط. المؤقت ده اللي هو ايه بقى؟ المؤقت ده اللي هو مش على طول. يعني ايه؟ يعني انا بقالي يومين 3 بشخر وبعدين خلاص بطلت اشخر مثلا. يقول لك اصل انا كنت بشخر عشان كنت اليوم ده تعبان، مرهق تعبان، تعبان، عنده دور برد واحتقان وجيوب انفيه ومناخيره مقفوله ومش عارف يتنفس منها كويس، ففتح بقه فبدا يشخر. رقبته كانت معوجه، فقلنا الباسوي بتاع الهواء مش ماشي مظبوط، فلما عدل رقبته بقى الباسوي بتاع الهواء مظبوط. واخد بال حضرتك؟ فدي كلها حاجه مؤقته، حاجه عارضه تزول بزوال السبب، مره، يومين، 3 اسبوع. واخد بال حضرتك؟ لكن الشخير الدائم ده واحد على طول وبقاله فتره، ومنين ما ينام ينتج عنه صوت، ملهاش علاقه بوضعيه الراس بتاعته. طب دكتور، في حد ممكن يقول لحضرتك انا عملت مثلا الاشاعات المطلوبه، رحت لدكتور انف واذن وقال لي ان انا ما عنديش حاجه، وصوت الشخير عالي جدا، في حاجه كده يعني ممكن يبان انه ما عنديش مشكله لكن الواقع بشخر مش عارف ليه؟ هو الفكره كلها في ايه؟ اول حاجه ان العيان لازم يتفحص جيدا عن طريق المنظار. مش هنفحص الانف بس، لا، ده انا همشي زي ما قلت لحضرتك مع خط سير الهواء. طيب مشيت مع خط سير الهواء والانف تمام زي ما حضرتك قلتي، ومنطقه الحلق كويسه وكل حاجه كويسه تمام التمام، ابدا ادور على انذر كوزز زي الاوبيزيتي مثلا، السمنه. ما هو السمنه دي لوحدها ممكن تعمل لي شخير. ممكن ادور على ادويه ممكن بياخدها زي المهدئات، زي الادويه النفسيه، دي ممكن تعمل لي شخير. واخد بالك؟ فببدا ادور بقى على انذر كوزز بعيده عن الموضوع بتاعنا او يعني الباسوي بتاعنا.